هالمجنون من اهلي مترجيك تصلي له عراس. فوت على الكنيسة يا ابني. اركع منيح وتكتف. مع السلامة يا ابن. الله يوفقك. الجوهر في مضمون الإنجيل هو ذبيحة الحب الفادي. هذه الذبيحة تستمر تتجدد في ذبيحة القداس. ما القداس إلا اشتراك فعال في عمل المسيح الفدائي المتجدد في كل زمان ومكان. لنصل. آبد قشتو هو بروخ دبحو دم راعي لوخ الهونو قبير. يا أبا الحق هو ذبنك ذبيحة ترضيك، فاقبل من مات عني واغفر لي. هذا القربان تقبله من يدي وارضى عني. ما أكثر آثامي وما أعظم مراحمك. إن وازنت يرجح حنانك رجحان الجبال. انظر الآثام وانظر الكفارة عنها، فالكفارة والذبيحة أعظم بكثير من الزلات. لأنني أخطأت قاس ابنك الحبيب المسامير والحربة، آلامه كفؤ لإرضائك ومنحي الحياة. ترك الكيس. اعطيني القربين. معلمي تاخذ لك نتفه شوربة سمني هودي منيح بقووك. الليلة ليلة عيد الميلاد، ان شاء الله الطفل يسوع يشفيك يا معلمي.
أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. مسكين، مات ليلة الميلاد والتلج قامت، كيف بدنا ندفنه بكره بهالطقس؟ والريض غايب، راح على موتة البطرك حنا الحج. مين باله بهالحبيس المعطر؟ قوموا تدفوا لكم ندفة، البرد ما بينحمل. شو هالبرد؟ لهيني ما قدرنا احدنا بالكنيسة من الساعة. كيف عاش 23 سنة ساجد مثل التمثال، لا يتضفى عنار ولا يلبس قطعة صوف؟ نياله كان يتدفى عنار محبة الله. هلا ارتاح، كل دقيقة سعادة عند الله عقد 1000 سنة شقة.